صلوا على محمد وآل محمد حبا وولاء للمنتظر عجل الله فرجه الشريف. محبة لمحمد وآل محمد الثانية بأعلى أصواتكم. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نهنئكم جميعا ونهنئ الأمة الإسلامية جمعاء في مشارق الأرض ومغاربها بالولادة المباركة، ولادة إمام الزمان، ولادة الإمام المنتظر، الإمام المهدي عجل الله فرجه الشريف. فلذكره صلوا على محمد وآل محمد. نبدأ حفلنا هذا بتلاوة مباركة بآيات من الذكر الحكيم يتلوها على مسامعنا السيد السجاد، فليتفضل مصحوبا بالصلاة على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
وأولئك هم المفلحون. صدق الله العلي العظيم. مظلم كان هالعالم وما أقدر أوصف لك ظلام وحشة المنظر، وبدت هالدنيا تتأمل بصيص النور ويزيل السواد ويعكس المنظر. ب14 نور الباري سواهم من نور، وبدت هالدنيا تتنور. أول نور نور المصطفى المختار، من سايق العرش لاحب شعاع أخضر، وازدانت الدنيا بنفس هذا اللون يسطع من جبين المرتضى حيدار. وثالث نور نور الزهراء، والرابع نور الحسن بين الورد والأصفر، وخامس نور يزهي من وريد حسين يشبه لون دمه والشعاع أحمر، من بعد علي السجاد والباقر والصادق وابن موسى ابن جعفر، ونور الرضا زاهر والجواد وياه وعلي الهادي مثلهم بالعريش أزهار. وثالث عشر من نور العسكر الزاهي، والرابع عشر بالمهدي يتقرر صلوات. نور المهدي أصبح خاتم الأنوار، يسطع باللطف ويمثل المصدر. وبليلة الخامس عشر من شعبان يصادف مولده، وهالعالم استبشر، واحنا شيعته وهالفرحة غمرتنا، وبنفحة عبير المهدي نتعطر. ليلة زاهية ومعمورة بالأفراح، كل لحظة تمر بيها الفرح يكثر. تمت هالسعادة بمولد المهدي مثل شمس الصباح بهابتها أسفار. وثاني فرح وياها يوم اللي يشع من غيبته ويظهر. صلوات أجمل تهانينا بميلاد مهدينا، الكل يشارك. أجمل تهانينا بميلاد مهدينا، أجمل تهانينا بميلاد مهدينا، أجمل تهانينا بميلاد، أجمل تهانينا بميلاد مهدينا، أجمل تهانينا. صوتك صوتك شارك. أجمل تهانينا، أجمل تهانينا ميلاد مهدينا، أجمل وليلة سهر حلوة بيها القمر ضوة ونور الدنيانا، نقضيها بالفرحة فجر الأمل صبحة يتعانق ويانا. شمسنا للتشرة لما نتخبرنا بميلاد رجوانا، والأمل يحدينا ميلاد مهدينا، والأمل يحدينا ميلاد مهدينا. أجمل تهانينا بميلاد مهدينا، أجمل تهانينا ميلاد، أجمل تهانينا. مصلح وننتظره دين الحق نصره والسيرة يحييها، ما يبقى كل باطل قسط وعدل كامل دنيته يمليها، وما يقبل يسالم كل مجرم وظالم آثاره يمحيها. وتحلى أغانينا بميلاد، تحلى أغانينا ميلاد مهدينا، تحلى أغانينا
هاجمل أمانينا بميلاد أجمل تهانينا أجمل تهانينا أولاد أولاد تضم بس احنا طلعت تفرحنا وجيت جيت نتهنى والعالم بأسرة غايبنا ينتظره وعدهم خبر عنه غايتنا يبعدها والناس ينقذها من النار للجنة وللخير يهدينا ميلاد مهدينا للخير يهدينا أجمل تهانينا بميلاد أجمل تهانينا وتم القمر بدرة وتم القمر بدرة يا محلى هالسهرة وش محلى حفلتنا فرح مطلبنا وتعبير عن حبنا وللمهدي صفقنا وما يت وما تس وما تس يا ما توسلنا ومن انصاره يجعلنا وللباري دعوتنا ويا ما توسلنا من انصاره يجعلنا وللباري دعوتنا ويرحمنا بارينا بميلاد مهدينا ويرحمنا بارينا ها يرحمنا بارينا واجمل تهانينا بميلاد واجمل تهانينا وكل محب تفكيره هالحفل تفسيره تعبيره عن غايه والغايه معروفه بالعاصمه الكوفه ولو رفعت الرايه رايه علي الخضره محفوظه بالقدره وللمعجزه ايه كبرت امانينا بميلاد مهدينا وكبرت امانينا واجمل تهانينا بميلاد أجمل تهانينا أجمل تهانينا بميلاد بميلاد مهدينا وفيت وفيت عهد ويا النبي وديت وفيت عهد ويا النبي وديت مرسال من الحضرته وديته للمهدي مثل المصطفى وديته وحبه بدليل مثل حب الحيدر صلوات ليش بردانين تدفئة موجودة صلوا على محمد وآل محمد صلوات حيدرية يا علي نستقبل مداح أهل البيت الأخ مجتبى الحائري ليلقي على مسامعنا مدائحه وكلماته وأشعاره اللطيفة باللغة الفارسية فلنستقبله بالصلاة على محمد وآل محمد بازين دل دیوون ام خواهد که بعد مستی کنه خواهد که بعد مستی کنه از این سینه جستی کنه بیرون درآید از قفس فریاد بالستی کند پس با خبر از مقدم جانان این هستی کند گوید سخن از دلبری کو می برد با دلبری از دلبران در رو با در را به صد افسونگری امشب نمی دانم چرا قراری می کند
امشب دلم دوری مدام از هوشیاری می کنم دائم کنار خم می پیمان داری می کند گویا نظر بر عارض سیمین عزاداری کند کو این چنین مستان بر لب می کشد پیمان را سر می کشد پیمان را مات است او جانان را تنها نه این دل سر خوش از میلاد جانان آمده شوری قریب از یمن او در ملک امکان آمده خانند خانند جرات جهان با صد شرف این غغمه را خانند جرات جهان با صد شرف این نغمه را شد عید میلاد گل زهرا و ختم الاوصیا فردا زمین پر غلغله از هور و غلما می شود چون وجه رب العالمین فردا نمایان می شود فریاد فریاد یا مهدی به پا تا عرش رحمان می شود بر عرش دلها یوسفی فردا سلیمان می شود بر عرش دلها یوسفی فردا سلیمان می شود فردا معطر عالمین از بوی نرگس می شود چون پای تخت کبریا دامان نرگس می شود فراز منبر گل بخوان یک خطبه بلبل فراز منبر گل بخوان یک خطبه بلبل که امشب جلوه گر شد جمال مصلح کل جمال مصلح کل مهر احمدی مه محمدی عزیز فاطمه خوش آمدی مهر احمدی مه محمدی عزیز فاطمه خوش آمدی مهر احمدی مه محمدی خوش آمدی مهر احمدی فاطمه خوش آمدی فراز منبر گل بخوان یک خطبه بلبل فراز منبر گل بخوان یک خطبه بلبل که امشب جلوه گر شد جمال مصلح کل جمال مصلح مهر احمدی مهر